وتيتي. واخا. واش عندك خليتي الزيتون ما كليتيش؟ الزيتون عندنا شكاره في الدار، كرهتو نخلط الزيتون. كنفطروا الزيتون، تغداو ينزلوا الزيتون، جابوا واحد الشكاره من بلاد قتلونا بالزيتون. اخوان ديالنا، مهم الصديق ديالي يونس اليوم يديني لواحد بلاصة قال لك واعره، كيعدلوا الاخوان الحوت بالعشوب. المهم غادي نمشيو تما ونشوفوا كلشي، باقي ما عندي حتى معلومه. قال لي داكشي ناضي، يا سلام، غتقيسو غتبقى تشكرني حياتك كاملة خي يونس. ناضيك انا. تايق فيك الخاوه ديالي. اخوان ديالنا، بالنسبة للبلاصه فين كاينه، خلينا سور المعكازين رافين. الا جيتو نيشان شارع الامير مولاي عبد الله، ها هو الاخوان هنايا كاين ديك المطعم. خلي اخوان ديالنا، وصلنا للمطعم العشاب اللي كيعمل الحوت بالعشوب، واحد الديكور عنده يا سلام في المطعم، جلسة عائلية 100%، ومرحبا بكم. اخوان، اول حاجة الاخوان كينزل لك العصير. التمر. السحاجب، بروه، خروف. يا سلام. كامل، تفاح. شكرا بزاف. دابا هاد ال pack اللي غتنزلوا لنا شنو كيجي فيه؟ يجيك فيها السوبه. السوبه. مورا الطاجين فيها les épinards، كامبا و l'espadon. موراه الحوته وبروشيطه ديالها، موراه ال dessert. الثمن ديالو؟ 180 درهم. 180 درهم. ال dessert فيها التشيشه والعسل واللوز. قيس اخي يونس ورجع لي هاد العصير هذا. ولا اروع. اعطينا الراي ديالك اخي تيتي. الصراحة هذا العصير واعر بزاف، فيه واحد المذاق واعر، وحتى المكونات اللي فيه طبيعية 100%. الاخوان ديالنا، كيعطيك واحد ال énergie ماشي عاديه. دابا حسيت براسي عنطير. وها الصوبه ديالنا جات، يا سلام، شكرا الله يحفظك. معنا واخا انا نشرب هايدا ماشي الشعبية الاخوان ديالنا، كما كنعمل في الدار ديالي انا في اي restaurant، واخا تكون خمسة د النجوم. بسم الله. لا والو، اخوان قوة لذيذة الاخوان، ما صبرتش ديك المعلقة هايدي. المهم انا هذيك الصوبه ما عجبتنيش، الصوبه ما عجبتنيش. لا دراسة صاحبي. زلافه دراسة الاخوان. لا، ما قلت لك الجواب ديالها لا، كامبا و l'espadon. با با با، يا سلام، شكرا. احنا الدراري تطوان. مرحبا بك. الله يحفظك، ماشي عندك تطوان. مرحبا بك. الله يعزك. شي سخون اخي كي بقبق، هذه الرجله الاخوان كنقولوا لها حنا. بسم الله، هو نزيد عليها الطرف سبادا. مع هاد القطيب هذا اخوان، هانتوما يا سلام، ضروري فين ما مشيتي في الماكلة كعصير السخون مع الحوت. بسم الله. الاخوان ديالنا، نسيت ما قلت لكمش واحد الحاجة باللي هذا الحوت هذا طايب على الفحم. ايوا هانتوما هذه في خطركم الاخوان اخي لولو. الاخوان ديالنا، وزد بالصحة المعلومه، قال لك اذا ما كليتيش شي راس ديال الحوته بحال اللي ما كليتيش الحوته كامله. واش عندك تيتي طلعت لك الحراره؟ والله طلعت لي الحرارة اخي مع هاد العشوب، وهذا الشيء طبيعي صراحة ما مسامسانس على الطاكوس، وهذه التونه العنيده. وتيتي. واخا. واش عندك خليتي الزيتون ما كليتيش؟ الزيتون عندنا شكاره في الدار، كرهتو نخلط الزيتون هذا. كنفطروا الزيتون، تغداو ينزلوا الزيتون، جابوا واحد الشكاره من بلاد قتلونا بالزيتون. دابا الاخوان كنستناو اخر حاجة هي ال dessert. الاخوان كتمشي مع التيشه. الرمان بالمكسرات، وهذا التيشا. هذه التيشه بالبوله وهذا الرمان. السلوم باللوز، هذا الرمان. هذا ال dessert. الرمان. الاخوان. الرمان. يعطيك الصحة. اشبر هيدا. انا كنصنع الطريقة ديال الاكل، خلطت شي بشي. واش عندك تيتي داك النعاس ولا؟ تغدى وتمدى الخاوه ديالي، والله الا بحال الصالون د الدار ديالنا. تغدى وتمدى الخاوه ديالي، تعشى وتمشى، دابا تهلا سوف اتمدى.